السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم جميعا وكل سنة وانتم طيبين. النهاردة إن شاء الله هنعمل ريفيو على مكنة جر تقيل. المكنة الدايمنشنز بتاعها، الأبعاد بتاعتها أكبر حاجة بسيطة أو تقريبا في نفس المقاس ال06، لكن المكنة الكباسيتي بتاع الخيط بتاعها 07 بالظبط. دي حالة المكنة برصاص، بنجمة، بجرس، في دراج هنا، مور دراج بينزل تحت هنا على الرصاص ده بيقرص عليه، وانت ممكن ترجلش كده شوية من هنا وترجلش من هنا على اساس ترفعه او تنزله علشان يبقى مور دراج عندك، على يعمل معاك كنترول اكتر على السبولة على الحلة. تمام. المكنة دي معدن بالكامل، موديل ريوبي، جابان، ياباني، معاها الهولدر لك بتاع الرود بتاع البوصة. دي المكنة اهي، ده صوت الجرس بتاعها، ولو حبينا نلغيه ده صوت المكنة. واللك والألك سهل جدا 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 بتاع المكنة. ودي الراجع بتاع الفرامل من هنا. تمام. المكنة متطرشقة شعر 90 بتاع بلدها، ياباني اهو، جديد زيرو، شغال، الشعر شغال. الدراع معدن، ده البالانس اللي بيدي التوازن للدراع من هنا. دي الحالة العامة بتاعت المكنة، فابريكا، مفيش بس غير التيكت اللي هنا البلاستيكة اللي مكتوب عليها موديل ريوبي، معرفش موديل ادفنشر باين او فايت بيتهيألي دي ريوبي ادفنشر، علشان في كذا موديل. هعمل لكم سيرش عليها اجيب لك الموديل ان شاء الله، عشان لو حد عايز ياخدها يبقى عارف الدنيا ايه. ده الهولدر بتاع الخيط اهو. ودي حالة المكنة، روعة. المكنة طبعا للناس اللي غاوية شغل البرولينج او الديب دروب، شغل الجر او تسقيط التقايل اغزار. دي حالة المكنة زي ما قلنا بالكامل. مكنة ما شاء الله عليها، يعني صوت كمان الجرس بتاعها عالي جدا. وعلى فكرة الدراع ده بيخف اكتر من هنا، لما بيجي ده يترفع كده بتلاقي الدراع بيلف جدا جدا، بس انا ظابط الدراج على دراج معين. وده هنا السنتر اللي بيظبط السنتر بتاع الحلة اهي، بص خفت ازاي. تمام. والرصاص كل حاجة ان شاء الله شغالة. ارقام تليفوناتي موجودة عندكم، شرفوني اي وقت لاي استفسار. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.